يقال لك ها هنا إنك من أعداء الحسين، إنك من قتلة الحسين، إنك ممن شرك في دم الحسين صلوات الله عليه. ويقال لك ها هنا إنك تخشى من ردة فعل الجماهير الإسلامية إذا ما وجهت السهام الصريحة للحسين، فلا بد أن تغلفها بكلام توحي به أنك لا ترضى بقتل الحسين، وأنه كان مظلوما، وأنه كان شهيدا، ولكن هو الذي يتحمل مسؤولية ما جرى، هو الذي تسرع وتعجل وقام بما قام وسبب شرا وفسادا عظيما في هذه الأمة. أحد هؤلاء الذين يرددون هذا الكلام المخزي الذي أقوله وأنا يعتصرني الألم هو ابن تيمية الحراني، إمام النصب والنواصب لعنة الله عليه. ابن تيمية كما تعلمون له كتاب شهير اسمه كتاب منهاج السنة. هناك اقرأوا كيف يعبر ابن تيمية عن الحسين وحركته ونهضته المجيدة. إنه يوجه إليه سهاما لكن على أسلوبه، لا يريد أن يصرح بباطن نصبه بمكنون ما يعتقد في الحسين عليه السلام، فيطعم سهامه بشيء من البلسم، بشيء من المهدئات، فتجده هكذا يصنع، يشتد ثم يخفف، يشتد ثم يخفف، حتى لا يقال عنه إنه ناصبي بامتياز. مع ذلك تفوح من كلامه رائحة النصب العفنة. اقرأوا ماذا يقول في منهاج سنته. يقول: لما أراد الحسين رضي الله عنه أن يخرج إلى أهل العراق لما كاتبوه كتبا كثيرة، أشار عليه أفاضل أهل العلم والدين كابن عمر وابن عباس وأبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام ألا يخرج، وغلب على ظنهم أنه يقتل، حتى إن بعضهم قال: أستودعك الله من قتيل، وقال بعضهم: لولا الشفاعة لأمسكتك. ومصلحة المسلمين والله ورسوله إنما يأمر بالصلاح لا بالفساد، لكن الرأي يصيب تارة ويخطئ أخرى. هذه العبارة من ابن تيمية، قوله والله ورسوله إنما يأمر بالصلاح لا بالفساد، تنطوي على توجيه اتهام منه إلى أبي عبد الله الحسين عليه السلام على أنه خرج مفسدا ولو بخطأ الرأي، لكن الرأي يصيب تارة ويخطئ أخرى. الحسين كما يزعم ابن تيمية لم يستمع إلى نصيحة هؤلاء الذين هم من أكابر أهل العلم والدين، لم يحافظ على مصلحة المسلمين، لم يرقب مصلحة المسلمين، مع أن الله ورسوله يأمر بالصلاح لا بالفساد، ولكنه ركب رأسه وخرج مفسدا وسبب كل هذا الفساد، ولكن غفر الله له، إنه كان رأيا خطأ عنده. هذا الذي يريد أن يوصله ابن تيمية إلينا كمفهوم. ويؤكد ذلك العبارات التالية: أنه كيف
يتطاول على سيد الشهداء عليه الصلاة والسلام، يقول: فتبين أن الأمر على ما قاله أولئك، يعني أمثال ابن عمر وابن عباس ومن أشبه، ولم يكن في الخروج لا مصلحة دين ولا مصلحة دنيا. هذا خروج الحسين ليس فيه أي مصلحة، لا مصلحة دينية ولا مصلحة دنيوية. نهضة الحسين بن علي، ثورة الحسين بن علي التي دوخت العالم وجميع أرباب الفكر والثقافة والعلم وأهل الدين من كل الملل، من كل النحل، كل هؤلاء اجتمعوا على أن الحسين عليه السلام قدم أروع الدروس والأمثلة في الانتصار لله ولرسالة السماء وللإنسانية وللحرية وللكرامة. إلى اليوم القضية الحسينية تجتهد في استخلاص الدروس والعبر منها المحافل العلمية والبحثية، ولا يزعم أحد منها أنه استطاع أن يحيط بكل جوانبها.